النعاس شي حاجة مهمة لحياتنا وصحتنا، ولكن إلا كنتي كتعاني من مشكل ديال الشخيرة أو شي حد معاك في الدار فهنا كيولي العكس. الشخير مرض صامت وخطير وخاص الناس يوعوا بالخطر ديالو، فهو مسبب العديد من الأمراض المزمنة بحال زيادة الوزن، خطر الإصابة بمرض السكري، ارتفاع ضغط الدم، والله يسر حتى نوبات قلبية. الحل الوحيد اللي كيبقى ليك هو العلاج ديال الشخير، وبعيدا عن الطرق القديمة اللي معقدة وغالية بزاف، كنقدموا ليك ولعائلتك أبسط حل لهذا المشكل الكبير: الحزام الطبي المقاوم للشخير، اللي بالإضافة أنه كيهنيك من الشخير والمخاطر ديالو نهائيا، فهو غادي يسهل عليك النعاس ديالك في الليل باش تنعس في راحة كاملة. والديزاين ديالو مريح جدا، ما غاديش يخليك تحس أنك دايرو. تخلص نهائيا من الشخير والخطر ديالو بفضل الحزام الطبي والساعد الحيوية والنشاط في كل صباح.